अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिज़्क़ की ऐसी बारिश कि पूरा साल ख़त्म ही ना हो। माह रजब का कीमती वजीफ़ा। कुरान पाक की ये आयत 80 मरतबा पढ़कर उसके बाद दुआ पढ़ें तो ये वजीफ़ा पढ़ने से खुशहाली और फरावानी पूरा साल रहेगी। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अदिम निअमतक वल्तुफ़ बिना फ़ीमा क़द्दरतहु अलैना। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुन
بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء
وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف
بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. أدم نعمتك والطف بنا فيما قدرته علينا. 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 أدم نعمتك والطف بنا فيما قدرته علينا.